اعتذرت منكم على تويتر عن تأخر فيديوهات الفترة اللي فاتت، وكان السبب قضائي للإجازة مع أهلي أثناء زيارتهم لنا. جزء من الوقت كان تمشيات والجزء الثاني كان لعب. لعبنا كل أنواع الألعاب اللي نقدر عليها، شيش، فيس 10، أونو، سيكونس، وأهم شيء لعبناه المونوبولي. وكتعويض عن تأخري بالفيديوهات راح أشارككم في هالفيديو 4 استراتيجيات رياضيات اتبعتها عشان أفوز على أخواني بلعبة المونوبولي. أول استراتيجية: اعرف إحصائيات النرد. صحيح إن المونوبولي لعبة حظ، لكن الحظ هذا يعتمد على الاحتمالات الممكنة اللي بيعطيك إياها النرد. والمونوبولي ما فيها نرد واحد، فيها نردين، معناها مستحيل يتحرك أحد خطوة واحدة بس، وأكبر عدد خطوات ممكن يتحركها الشخص هو 12 خطوة. غير كذا احتمالات مجموع الأرقام اللي على النردين متفاوتة، وتعتمد على عدد المرات اللي تطلع لك مجموع معين. في 36 احتمال لناتج النردين. طريقة حساب احتمالات المجموع اللي بيطلع لك لما ترمي النرد هي بقسمة عدد طرق حصولنا على مجموع معين تقسيم مجموع الاحتمالات الكلي اللي هو 36. مثلا في طريقة واحدة بس للحصول على 2 اللي هي الواحد والواحد، وبكذا هالمرة الواحدة تقسيم 36 يطلع لك 2.78%. هذا الشيء ينطبق على 12 لأنك ما تحصل على ذا المجموع إلا إذا طلع لك 6 و6. في طريقتين للحصول على 3 برمي 1 و2 أو 2 و1، ونفس الشيء ال11 تحتاج 6 و5 أو 5 و6. يعني احتمالية حصولك على 3 أو ال11 هي 5.56%. وهكذا لو طبقنا هالشيء على كل الأرقام راح نلاحظ أن أكثر رقم ممكن يتكرر لما نرمي النرد هو 7. احتمالية حصولك على 7 لما ترمي النردين أكبر ب6 مرات من احتمالية حصولك على 2 أو 12. يعني إذا كنت تبعد خطوتين عن فندق غيرك لا تخاف، احتمال كبير يكون النرد حليفك. على فكرة، احتمالية التدبيل المتكرر في النرد اللي هو انك ترمي النرد ويطلع لك رقمين متشابهين وترميه مرة ثانية وبرضه يطلع لك رقمين متشابهين مجرد 0.4%، يعني 4 من 1000. لكن في المونوبولي الرمي المتكرر للنرد يزيد ذا الاحتمالية. فرضاً في اللعبة الواحدة يرمي النرد 50 مرة، معناها احتمالية التدبيل ترتفع إلى 20%. كل هالإحصائيات الخاصة بالنرد راح تساعدنا في الاستراتيجية الجاية. ثانياً، اعرف إحصائيات البورد نفسها. تدرون أن أكثر مكان يوقف عليه اللاعب في المونوبولي هو السجن؟ طبعاً عدة أسباب ممكن تخليك تدخل السجن في اللعبة. أولها أنك توقف على مربع اذهب إلى السجن، سحبك لبطاقة فرصة، أو صندوق جماعة تقول لك روح للسجن. ثالث شيء ممكن يدخلك للسجن هو التدبيل 3 مرات متتالية، واللي تو قلنا أنها احتمال كبير في لعبة المونوبولي. راحت أغلب اللاعبين للسجن، بالإضافة لاحتمالات النرد اللي تقول لنا أن أكثر رقم ممكن يظهر لما ترمي النردين هم 7 بعدها 6 أو 8. يخلي أكثر مربع يروح له اللاعب بعد السجن هو صندوق الجماعة اللي في الطريق بعد السجن، أو المربع البرتقالي اللي قبله أو بعده. ثالثاً، اعتمد الاستراتيجية الثلاثية. بناء الفنادق مش الشيء الوحيد اللي بيخليك تفوز. خطط لبناء البيوت باستراتيجية ثلاثية. بناء البيوت في منطقة عليها حركة كثيرة اللي هي المربعات المحصورة بين السجن وإذهب للسجن، خصوصاً اللون البرتقالي. بناء 3 بيوت في منطقة عليها حركة كبيرة مقدم على بناء بيت رابع أو فندق في منطقة ما عليها حركة. صحيح البناء على المنطقة البنية أو السماوية اللي في البداية رخيص جداً، لكن حتى ضريبة الوقوف عليها رخيص، بمعنى الفندق في أغلى مربع بني يرفع الأجار إلى 450 بس. بينما جمع الاستراتيجية الأولى والثانية يقول دام أكثر مكان يوقف عليه اللاعبين هو المنطقة البرتقالية، معناها أنها أفضل منطقة تبني عليها وتزيد من احتماليات ربحك. صحيح تكلفة البناء فيها عالية، بس كذلك إيجار الوقوف عليها. رابعاً وأخيراً، تنازل بس بذكاء. لا تتنازل عن مجموعة مربعات مقابل سكك حديد أو شركة كهرباء ومياه، بالعكس امتلك هالمناطق بهدف التنازل عنها لاحقاً مقابل تكملة مجموعة تقدر تبني عليها. حبذا تكون أحد المجموعات البرتقالية أو الحمراء. أذكر أخوي كان عنده 2 من المربعات البرتقالية بالإضافة لشركة المياه، وأنا ما كان عندي من المربعات البرتقالية غير مربع واحد. ولأني عارفة أن المربعات البرتقالية تدر ربح أكثر، أول ما اشتريت شركة الكهرباء أغريته بأن امتلاكه للشركتين مع بعض اللي هي المياه والكهرباء يعني حصوله على 10 أضعاف مجموع النردين، وخليته يبادل مربعين مقابل الشركة. صحيح أن التنازل عن شركة المياه والكهرباء اللاعب واحد يعني أنك تدفع له أجار يعادل 10 أضعاف مجموع النردين، لكن إذا حطيت في بالك أن أكبر مجموع ممكن يظهر عن نرد هو 12، معناها أن أكبر شيء ممكن تدفعه هو 120 بس.
بينما امتلاكك للمنطقة البرتقالية اللي هي أكثر منطقة يوقف عليها اللاعبين وبناء 3 بيوت عليها، يعني أن احتمالية حصولك على أجار يعادل 750 إلى 1000 أكبر من احتمالية دفع أجارك للوقوف في شركة مياه أو كهرباء. كانت هذه استراتيجياتي للفوز على أخواني في المونوبولي. الحين هم اكتشفوا السر، اللي هو أن المونوبولي لعبة رياضيات وشوية حب. وأنتوا شاركوني بالكومنتس استراتيجياتكم للعب في المونوبولي، وإذا عجبكم الفيديو سووا له لايك وشير، ولا تنسون الاشتراك في القناة للمزيد. تابعوا الفيديوهات اللي فاتت وتابعوني على تويتر @mathpyhanan. أشوفكم في الفيديو الجاي. Until then keep calm and love math. سلام.